لا يوجد شيء أكثر مزعج من سيلان الأنف وحكف الحقبة، والأسوأ من ذلك عندما تتضخم الجيوب الأنفية وتسبب الصداع والألم. بهذه المادة سوف يعلمك 2 من خدعة بسيطة للحصول على الإغاثة. الجيوب الأنفية دائمه الازدحام، حيث يحدث التهاب الجيوب الأنفية عندما تصبح تجاويف الأنف منتفخة وملتهبة، وهذا يمكن أن يكون سببه فيروس والبرد القارص أو حساسية الأنف، على الرغم من أن هناك العديد من الأسباب الأخرى. وهناك حوالي 37 مليون أمريكي يعانون من التهاب الجيوب الأنفية مرة واحدة على الأقل كل عام، وأن الجيوب الأنفية تقع فوق وتحت عينيك وراء أنفك. أنهم أصطف مع الأغشية المخاطيات التي تستجيب لمسببات الحساسية والعدوى. عندما تصبح ملتهبة قد تشعر ضغط ممل والألم في رأسك وآذان والأسنان والفك والخدين. عندما يكون لديك عدوى الجيوب الأنفية، الجيوب الخاصة بك، الحصول على انسداد كما يفخن المخاطيات والأغاشية المخاطيات تصبح ملتهبة، كما أنها قد تملأ بأفراز مادة خضراء أو صفراء. عندما يتدفق هذا التفريغ إلى الحلق فإنه يمكن أن تهيج هذا النسيج، وهذا ما يفسر الشعور بشعور دغدغة أو حكة في حلقك عندما يكون لديك برد. وهذه العلاجات التي سوف نقدمها إليكم سريعة ودائمة لوقف صداع الجيوب الأنفية في مساراتها. دفع لسانك ضد سقف فمك كما كنت تضغط الإبهام الصحيح بين الحاجبين واستمر في الضغط لمدة 20 ثانية. عند الإفراج عنهم فإنه سيتم تحفيز العظام. لا الجوي في الأنف الخاص بك، وكرر كل ساعة هذا الموضوع أو نحو ذلك حسب الحاجة لعلاج صداع الجيوب الأنفية وضغط الجيوب الأنفية. وصف شراب الخنزير هذا الخليط لقتل البكتيريا أو الفيروسات المسؤولة عن عدوى الجيوب الأنفية. مكونات: نصف كوب من الماء، ربع كوب خليط تفاح، 1 ملعقة كبيرة العسل الخام، 1 طبس زنجبيل مفروم، 1 ملعقة صغيرة فلفل، 1 الليمون. عصير. تعليمات: يغلي الماء ويجمع مع خليط التفاح ثم إضافة العسل والكايين ويقلب. وأخيرا إضافة عصير الليمون، ويشرب عدة مرات في اليوم حتى الجيوب الأنفية الخاص بك واضحة، حيث أن الليمون يقلل من التهاب الأغشية المخاطيات ويعزز جهاز المناعة لمحاربة العدوى بانفسك، والزنجبيل يقتل البكتيريا والفيروسات لمحاربة سبب العدوى، كما أنه يهدأ تهيج الحلق ويحارب الصداع. لو سمحت لا تنسى الاشتراك واللايك وتعليق برأيك على الفيديو وشارك الفيديو مع الأصدقاء ليستفيد الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.